اهلا وسهلا. اهلا وسهلا. صباح النور. سي بخير، لاباس؟ مزيان هاني. حتى les fans ديالنا واش لاباس عليهم تا هما؟ كي دايرين مع البرد؟ كي دايرين مع البرد؟ انا شي لا خاصكم شي vitamine C راه كاين. انا لابس الميكا. شي بريسيوزا. انت سي بشعيب، بداو على بركة الله. جوهره كريب نزولا عند الطلبات ديال ال clients ديالنا، deux pièces غنديروا لهم ثمن زوين. ثمن زوين عند رميساء راه هو 400 درهم، ماشي ثمن زوين ديال بلايص اخرين ب 180 درهم، 150 درهم. رميساء الشعار ديالها الجوده. اختي، ماشي نبيع لك جلابه jetable. عرفتي جلابه jetable هادشي بشحال؟ لبسها رميها. لبسيها رميها، بحال التليفون، بحال شي حاجة كتستعمل مرة واحدة وكتلاح. لا اختي، كنعطيك جلابه بقى تفكرينا بها ديما. العبار ديال هذه راه 3 متر ونص، وكنعطيك crêpe original. راه اي حاجة simple كيسموها كريب دابا، ماشي كريب برادا ولا روزا ولا خوزا ولا موزا. هذا كريب ديال روميسا، فقط عند روميسا اختي. deux pièces ديالهم غنديروا لهم solde. دابا هذه اخويا بشحال؟ ب 7000 ريال. هذه ب 7000 ريال، هي 700 درهم. دابا 400 درهم deux pièces بجوج بيهم اخويا بشعيب. خويا بشعيب، دابا هاد انت اختي واش كتشري design ولا كتشري qualité ديال ال tissu؟ الا كنتي كتشري design راه دولتشي غابانا ولوي فيتون راه في توب ديال 20 درهم كتلقى فيه LV كيتباع ب 10 درهم المترو. يعني انت اختي واش كتشري la qualité ولا كتشري غير الزواقه؟ اتفق معايا سي بشعيب؟ ما قلت شي حاجة باش الكلام كله معقول. علاش؟ حيت دابا ال client كيدوخ، كيقول لك انا لقيتها في بلاصة اخرى قال ولا شي حاجة نفس الزواقه. اختي، نفس الزواقه دي تقدر تلقاها بلاصة واحدة اخرى ب 80 درهم، 60 درهم. البلايص ديالهم راه معروفين. عند رميساء علامة اختي، علامة مسجله وماركه الحمد لله ورقم واحد في المغرب. اختي الحر، بغيتي الحر اجي عند رميساء، بغيتي الشيء الاخر سير عند مناسب شيء عند تفوتنا احنا. انت اختي كنبيع لك كريب السقلي ديالو حر. هذا الزواقه ديال الزيكزاك هذه راه مطلوبه، زواقه ما كديموداش صراحه. جوهره حنا راه خدامين فيها دايرة 10 سنين تقريبا imprimé. راه رميساء اول ما كتدخل موديل هي رميساء، كيتم الموديل غادي كيتكوبا كيتكوبا. هذا راه شرف لينا الحمد لله، كل المغرب كامل تابعنا. علاش؟ حنا كنتانسبيراو من la source directe اخويا. حنا عندنا les créateurs الحمد لله. بشعيب راه حد ذاته راه مدرسه، راه 35 سنة في ال domaine، ياك السي بشعيب؟ هي اخو اسمع. يعني انت براسك كتقول شحال من سلعه لحتي علينا اخويا بشعيب؟ دابا انت يلاه شحال من سلعه لحتي علينا؟ الله ياخذ الا ما كانش هي هذيك هادشي الميت اللي مزيان وما مغيزاش ما تدخلش للمحل اخو اسمع. كيف كنلقاو مشاكل كثيرة قسما بالله مع الدراري ديالنا l'équipe. دابا بحال الدراري ديال الانترنت، عماد، ساميه، ميدو ولا صالح، كيقول لك اقسم بالله لا بعد الكليانه ديالي، حيت ولاو بحال العائلة اخويا. باش واحدة ولات كتقول له ولدي صالح، وحده تقول ولدي عماد، وحده تقول بنتي ساميه، وحده تقول ولدي ميدو. راه ما يمكنش انت كتقولي ليه ولدي هو غادي يبغي يبيع لك شي حاجة عيان. حنا التو اصلا ملي كيدخل حنا راه كنداولوا عليه، وحنا كنحطوا الفلوس قبل ما كيحطها ال client اخويا بشحال. متفق معايا؟ اييه، حتى هي انت كاينه. حطيتي اختي 400 درهم، انا راه حط زبالة فلوس. يعني انا كنخاف على راسي اكثر مني. انت غادي يخسر لك واحد، انا غادي يخسر ليا conteneur. يعني خذ اختي بعينك مغمضين. هاك كريب وجوهره السقلي ديال الحر. الحمد لله حنا راه الشفافية والمصداقيه والسمعة الحمد لله، راه ماشي اجي. والحمد لله كاع القنوات ديال المغرب كامل اخويا بشعيب كيعترفوا بينا. ملي تكون شي حاجة النصائح ديال التوب كيعيطوا لينا. هذوك راه ماشي حنا طرا اخويا بشعيب، راه كيعرفوا مع من وكيعرفوا شنو كيديروا اخويا بشعيب. اللوينات اختي هي سكريني بحال هكا وصيفطي في الواتساب، لا داعي باش تبقاو تعيطوا حيت كتكون الخطوط كلها مشغولة. من الاحسن سكريني. ما كتعرفيش سكريني مهمتي ماشي مشكل، صيفطي لي غير audio: عافاك اولدي انا بغيت التصاور ديالي. هو déjà كيكون مصور وغادي يصيفط لك التصاورات ديالو. بغيتي تحيدي الشيك وتحلي ال coupon بحال هكا قولي يصوروا لك محلول، راه ما كاينش مشكل اختي، راه غيصور لك. ولكن كنقول لك اختي لا داعي، انا كنبيع لك شي حاجة كريب راه ما كيتشنتفش اختي كاع في مرة. الزيت نبتي والنخوه ديالو، la tombée ديالو، la texture ديالو، la matière ديالو مناش مصوب اختي. راه ما فيهش بوليستر، ما فيهش نيلو، ما فيهش viscose. ملي كنقول لك ما فيهش بوليستر يعني راه فيها شوية على قبل باش ما يبقاش يتكمش لك، اما هو راه كله حرير اختي. ها هي بالصحة والراحة وتلبسوا وتعاودوا. صحتكم وراحتكم.